مضاد حيوي طبيعي مع قناة ميمتي العزيزة لعلاج الكحة، الرشح، السعال، ضيق التنفس، الربو والحساسية، خاصة لمن يعانون من مشكل الالتهابات الصدرية. وصفة تستعمليها في الصيف باش تهني في الشتوى. من اليوم ما غادي تبقي تعاني لا مع ولدك ولا بنتك ولا راجلك من مشكل البرد والكحة والرشح. والأكثر من ذلك أنها عندها فوائد حتى على الجهاز الهضمي، وكذلك فوائد أخرى نتعرفوا عليها من خلال هذه الحلقة اللي غادي تجمعنا مع بعضياتنا. مسكن طبيعي ومضاد حيوي يقوي المناعة هي الحلقة ديالنا ديال اليوم من الوصفات ديالنا الزمان التي لا يعلى عليها في كل وقت ومكان. أول شيء المكون ديالنا كيحسن عملية الهضم، 10 فوائد فيه اللي للأسف الشديد كيغفلوا عليها الناس. وقت هذا مسكن الآلام المفاصل وغيرها، وأكدت بزاف ديال الدراسات أن بزاف الناس حماو أو لا تحماو من مشكل ديال البرد بفضل هاد العشبة السحرية. درهم واحد تنقذ لك حياتك وتنقذ اللي عزيز عليك وتهنيك من كثرة المصاريف والمعاناة في الليالي والشتوية. هنايا ما نساوش أنه كيخلص من الانتفاخات، الغازات المتراكمة والسموم الموجودة في المعدة والأمعاء. والأكثر من ذلك تيعمل على إزالة الصداع الشديد، خاصة إلا كنتي من الناس اللي تعانيو من مشكل ديال الشقيقة جراء البرد ديال النفاس أو البرد ديال الحمام، البرد ديال الموتور، كنتي كتسوق وكتمشي في الليالي والصباح بكري وراسك كيضرك بزاف، ما عليك الا بهاد الوصفات اللي غادي نعطيك، واكيد مختلفه ما بين الكبار والصغار لا من ناحيه الكميه ولا كيفيه الاستعمال. كذلك شيء اخر انه تينفعنا في تجديد خلايا البشره والنضاره ديالها، لكن ما كيتستعملش نهائيا خارجيا لانه تيكون شويه سخون. الا كنتي كتعاني من مشكل ديال الصدفيه وكنتي كتعاني من مشكل ديال الحكه في راسك، ما عليك غير بالاستعمال ديال هاد العشبه السحريه اللي كتقوي الشعر، كتمنع التساقط من الجذور ديالو حتى للأطراف، وكتساعد بشكل كبير على الشفاء من الجروح والالتئام ديالها بشكل سريع. لكن حاولوا ما أمكن أنكم ما تستعملوهاش كما تنقولوا مع أعشاب أخرى، لأنها كتكون شوية قاصحة ومجهدة، وهذا الشيء علاش فعالة. نزلات البرد اللي كتصيب الإنسان خاصة في فصل الشتاء كنداويوها وكنقويو ليها المناعة في فصل الصيف. هذا الشيء اللي ما عارفينوش بزاف ديال السيدات والأمهات منهم، خاصة جديدي الولادة واللي ما كيعرفوش هذا الشيء ديال الناس بكري. حاجة أخرى اللي جد مهمة كنقول لكم أن كثرة الباس للوليدات هو المرض، وهو بوجنب، مرض سميتو بوجنب اللي الوليد كيولي كيتنخس، كيولي على سبه كيعمر ليه الصدر ديالو وكيحتاج للخويان. وهنايا كنصحكم انكم ما تخويوش للصدر الوليدات ديالكم بالمره، خاصه في الوقت ديال الانفلونزا الموسميه. خليو المناعه تربى، خليو الجسم ديالكم يدافع على راسو، ما يعتمدش فقط غير على المسكنات والادويه والسيروات. حاجه اخرى اللي جد مهمه، العشبه ديالنا ديال اليوم ماشي عجيبه وغريبه، انما كتدخل في الصناعه ديال الادويه بمختلف الاشكال ديالها، المراهم الطبيه للروماتيزم والبروده، وكذلك حتى بالنسبه للادويه او السيروات او المشروب والمحاليل الطبيه اللي كتستعمل كشراب لعلاج المشاكل في الجهاز التنفسي. وحاجة أخرى اللي جد مهمة كتنفع بزاف للرجال، خاصة الكبار منهم في السن واللي بداو تيعياو. نبداو أول شيء بالنسبة اللي عندهم شقيقة وألم ديال الراس. الوقت اللي غادي يكون ضرك راسك وحسيتي به تزير عليك، أول شيء حاول أنك ما تكونش في بلاصه ديال الكولوندير، مجرى الهواء، ترونسبور ما يكونش محلول الشرج حدا الوليد او البنيته ديالك، وفي نفس الوقت ما يكونش مزموت باش هكا ما يضربوش البرد بالمره الا نزل سخون. الا كان غادي يمشي في ترونسبور فباركه غير تريكو خفيف الفوق وحيدوا عليه دوك الكبابط وكثرت الدلفيف والتغلفيف اللي الدري كيولي كيتنفس غير بصعوبه وكينزل عرقان وتيلبق ليه البرد. العشبه ديالنا هو فليو اللي معروفه بالفوائد ديالها، واللي اكيد الناس ديال بكري كان يقول لك ودخلت رحبت فليو وعطس وقال لك ضربني البرد. هادشي تيدل على انه جد فعال بكثره، وما كاينش شي واحد اللي كيستعملو او تيضربوا البرد، لانه مضاد للالتهابات بشتى الانواع ديالها. وهنا كنصحوكم انكم تستعملوه بكثره، لانه تيحتوي على الفيتامين ألف والفيتامين بي، وكذلك كينفع لطرد الغازات،
خاصة الناس اللي تيكون عندهم مشكل ديال الانتفاخ في البطن او اللي تيتناولوا الحليب بزاف، لان حتى الحليب راه تيسبب لنا مشكل ديال البلغم. ولكن في هاد الحلقه او في هاد الوصفه غادي ناخذوه، اما نفيضوا عريشات في واحد 4 لتر ديال الحليب، نفيضوه نغطيوه مع 2 ديال دروس ديال الثوم، نخليوه حتى يطلق مزيان من الصباح الليل، على شرط تكون الثومه بلديه ماشي هاد الحمراء المفرشه اللي جايانا مصبوغه. عطيونا الثومه البلديه اللي كانوا كيستعملوا الجدوات ديالنا والناس زمان، واللي اكيد كانت عندها فعاليه كبيره. قلبوا عليها بالريق الناشف، راها دواء وماكله ودواء. كنخليوها حتى تفيض تماما، تطلع الفيضه المره الاولى الثانيه الثالثه، نغطيو نخليو هادشي كامل يطلق جانبا في واحد الكاسرول، ومن بعد كنبداو في الاستعمال ديالو. هذيك وصفه اولى. كنوليو كنصفيوه، تنضيفو معاه القليل ديال العسل الحر ضروري. الكبار عندكم الدغموس، الوليدات الصغار العسل ديال الليمون راه كافي بالنسبه لكم. ومن بعد كنشربوا هادشي كامل كنكونوا في الفراش. اولا طريقه اخرى بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال الصداع النصفي، كنخليو هادشي حتى يكرم، لويوه في كاغيط ديال السكر، ومن بعد تنشموه اولا تنشعلوا فيه العافيه وكنكميوه من النيف ديالنا، كنسدو جهه ونخليو جهه، هكا كيحيد لينا الصداع النصفي والشقيقه والالم ديال الراس اللي كيكون ناتج على الجيوب الانفيه، اولا كذلك على الحساسيه اللي كتكون في الانف ديالنا. وغادي نزيدكم وصفه ثالثه وحتى هي من بين احسن الوصفات. غادي تاخدي ليا نص قبطه، نديروها في زيت الزيتون بان ماغي، نضيفوا عليها 2 ديال المعالق ديال الزعتر البلدي اولا 2 ديال العريشات فقط، نخليوها فوق البوطه تيطلقوا ليا هاد المكونات جيدا. سينو غيلا ما بغيتيش ديريها في بان ماغي، كتاخدي كاس ماء كاس زيت وشويه من العشبه اللي عطينا وتكلمنا عليها، وكتخليها تطلق تماما، اكيد مع التحريك العافيه تكون مهيله، ردي البال ما تحرقش لك بالمره. ومن بعد كنخليوها تبات ليله كامله. لغد كنصفيو هاد السيرو ديالنا، كنديروه في قرعه، تنديروه في الثلاجه. كل مره كنحسوا بالوليد بغى يكحب اولا ضربوا البرد، كناخذوا معلقه صغيره على حسب السن ديالو او كبيره الا كان فايت 10 سنين، كنديروها فوق البوطه، ندفيوها وردوا البال الا تكون سخونه من التحت ديالها، غير كدفى فقط، ذوقي بفمك وقيسي بلسانك باش هكا تعرفي درجه الحراره الحقيقيه ديال السيرو ديالنا او الشراب المنزلي. ومن بعد كنعطيوها ليه ما يتشرب من وراها ما يمشي للطواليت، ما يتحرك بالمره، يدفى 2 ديال المنطات وردوا عليا في الغد الخبار. اما بالنسبه اللي درنا في بان ماغي كناخذوها نديروها في يدينا ونصمتو فوق واحد المجمر ونصمتو به الصدر ديال الوليد اولا ديال السيد او السيده اللي ضاربها البرد، خاصه من جهه الكتاف. شي دعوه ديال الخير وفي وصفاتنا فائده.